السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب حبايبي تكونوا بخير. برج العذراء حبايب قلبي، صفوا النية كده، تفعلوا بالخير تجدوه، طلعوا الطاقة السلبية، صلوا على الحبيب وكمان استغفروا. طبعا حبايبي اللي أول مرة بيزوروا القناة ما ينسوش يعملوا اشتراك وشير ولايك للفيديو، وده يا ولاد فضل منكم، مش أمر، الأمر لوحده، بس عشان القناة تكبر بيكم وليكم. كمان بقى ولادي واخواتي الموجودين في القناة، حطوا اللايك وشيروا الفيديو، وانزلوا بقى اكتبوا كومنتات، تصلوا على الحبيب وتستغفروا. ماشي يا حبايبي، لازم يكون عندنا يقين وثقة في الله وحده، انه لا يعلم الغيب الا الله، محمد رسول الله، لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. انت الفترة دي انتوا عايزين تطلعوا من المكان اللي انتوا فيه، حاسين بالضيقة بالخنقة، حاسين بالضغط النفسي اللي جايلكوا من اتنين، واحدة ست وواحد راجل. عندكم واحدة ست، الست دي زنانة بتأذي فيكم، والراجل ده دايما متعمد ان هو يخرب بيتكم او بيلعب بيكم. عشان كده انتوا متضايقين وحاسين بالضغط النفسي اللي انتوا فيه. في عندكم شوية زعل وشد وجذب بينك وبين حد من اهلكم. حاولوا ان انتوا تهدوا نفسكم الفترة دي، انتوا بتدوا بدون مقابل، انت حياتكم متدمرة وبايظة، ونفسكم تشوفوا يوم حلو، لان انتوا عندكم شكوك من كتر الامور اللي انتوا شفتوها. ما بقاش عندكم ثقة في حد، بتغيروا عن الشريك والشريك بيبعد وبيمشي لان انتوا خايفين. في عندكم عدو، عندكم بيدبر لكم مكيدة، وهو مستخبي الفترة دي، وهو ما ظهرش قدامكم، بس انتوا هتكتشفوه، لان انتوا هتاخدوا بالكم من اللي حواليكم. العدو اللي عندكم ده معروف جدا، ممكن كمان تكونوا بتتعاملوا معاه وتتعاملوا معاه وتقعدوا معاه انتوا شاكين ومش متأكدين، وبفضل ربنا الغدر اللي انتوا تعرضتوا له ده هيكون من وراه خير. عندكوا في اتنين رجالة دول اعداء ليكوا، او عندكوا شابين شخصين اعداء ليكوا. انتوا استحملتوا كتير جدا، ومفيش اي حاجة، حاسين ان الفرحة غايبة عنكم. في حد كان ماسك عليكم سلة، او في حد كان ماسك عليكم حاجة، كان بيهددكم او اتكلم عليكم اذاكم. في حد ما تمرش فيه بعد ما انتوا كنتوا ماشيين انتوا الاتنين في نفس الطريق، او كنتوا ماشيين في نفس الخير كنتوا ماشيين عليه، وفي الاخر الامور اتقلبت عكس ما انتوا كنتوا فاكرين. انتوا شايلين الدنيا كلها فوق دماغكم، شايلين كل حاجة في حياتكم. في عندكم واحدة ست، الست دي بتحبكم وعايزة راحتكم، لكن عندكم امور ماشية بالمعكوس. الست دي عندها استعداد انها تقف وتعافر معاكم عشان انتوا تنجحوا، بس انتوا مش شايفين الحب. في حاجات بتحصل بتخليكم نافرين عن كل حاجة. لا اله الا الله محمد رسول الله. في عندكم سحر مشروب، السحر المشروب ده تعبكم، انتوا كلتوا عند حد شربتوه، رغم ان انتوا ما بتحبوش تاكلوا ولا تشربوا عند حد، بس الحاج ده انتوا امنين له قوي او بتحبوه قوي، وده اكبر غلط انتوا غلطوه. مين الشخص اللي بينكوا فيه شد وجذب؟ اقل كلمة الامور بتكون عندكم مختلفة، في امور عندكم متبخرة وفلوسكم متبخرة، فلوسكم ما بتكونش معاكم، عندكم عراكيل على اي موضوع او اي حاجة. في عندكم ست قريبة منكم، ودي اكبر منكم في السن. الست دي واقفة بينك وبين تحقيق امنية ليكوا. انتوا شايلين الدنيا كلها في كتافكم، وشايلين كل حاجة على كتافكم، وخايفين وماشيين. لا اله الا الله محمد رسول الله. انتوا واقفين وبمرد الله، وهتقول الحقيقة. عندكم في شهادة وهتكون خير لكم، في طاقة فرج عليكم وطاقات حب. انتوا جواكم في قلق، جواكم حزن، في حد مضايقكم معذبكم وكان سبب لكم في خسارة كبيرة. انتوا لازم تحصنوا نفسكم.
لان العين عليكم في اقل حاجة انتوا بتتحسدوا، محسدين على مشيتكم، على خطوتكم، على الابتسامة، على اي حاجة عندكم. فانتوا لازم تحسنوا نفسكم، ولازم تطلعوا من اي اذى في حياتكم. انت عندكم في خوف وزعل، الخوف والزعل ده ملخبط لكم كيانكم. كمان انتوا هيكون عندكم في طريق خير، انتوا اللي هتمشوا فيه، محدش هيمشي معاكم فيه. انتوا مفيش حد بيثمر اللي انتوا بتعملوه عشانه، وعشان كده قررتوا ان انتوا تبعدوا. الفترة الجاية هيكون عندكم تحقيقات حلوة، في رزق جايلكوا، في مشروع هتدخلوه. لكن عندكم في علاقة نرجسية، لازم تخلوا بالكم العلاقة دي الشخص ده تعبكوا. عندكم في استقرار وتغيير مكان وفرحة وطاقة فرج. كمان عندكم في اتفاق على عمل، اتفاق في اعلى قعدة، والله اعلى واعلم. في خير لان انتوا زعلانين، انتوا قلبكم طيب وهتطلعوا من الصراع ده قريب جدا. كمان انتوا بتحطوا دماغكم على المخدة بتفكروا، ومفيش عندكم نوم خالص، بسبب ان انتوا تعبتوا من الاعداء اللي حواليكم، تعبتوا ان الدنيا جاية عليكم. ما تقلقوش خالص، على قد ما دي على قد ربنا ما بيفرجها، على قد ما شلتوا الهم ربنا هيسر امركم. كمان انتوا عندكم واحدة ست بتتكلم عليكم، من ورا الست اللي بتتكلم عليكم دي حد بيوصل لها كلام غلط. لكن انتوا الفترة الجاية هيكون عندكم راحة البال. انتوا حيرانين بين حد في ابراج ترابية، حيرانين في قرار مع حد من ابراج الترابية، او خايفين. انتوا عصبيين جدا، عندكم القولون العصبي، وخايفين جدا. يا اما انتوا خايفين يا اما متضايقين، في طاقة عندكم مأثرة عليكم، بتبكوا بدون سبب، لان انتوا مش حاسين بالراحة. من كتر الخنقة بيجيلكم ضيق وضربات القلب السريعة ووجع وحزن وبكا. ده ليه؟ ده بسبب الأذى اللي انتوا فيه، أو بسبب الكرب اللي موجود في حياتكم. في عندكم غلطة انتوا غلطتوها وما زلتوا بتدفعوا تمنها، أو في حاجة مضايقاكوا أذاكوا، تعبانين انتوا منها. بس الفترة الجاية الحظ هيبدأ يلعب معاكوا دور حلو. الفترة الجاية ديت في حد هيظهر على حقيقته، كان بيظهر لكم بالشكل الحلو ليه، كان بيظهر ان هو بيحبكم. انت عندكم في شد الفترة دي، او في كلام بيخص الشريك بسبب عدم التفاهم. يعني مفيش تفاهم بينكم، لكن هو هيضحي عشانكو، والامور هتبدأ تتيسر وهتبدأ تتظبط. انت عندكو حفظ من عند ربنا، بس انتوا مستنيين مكالمة تليفون. مكالمة التليفون دي هتفرحكم قوي وهتسعدكم، وهتحس ان ربنا بعت لكم رسالة بعد اللي انتوا شفتوه في حياتكم. انتوا ناويين على خير وبتشتغلوا على الخير اللي انتوا فيه، بس التوتر والطاقات هي اللي ضغطاكم. انت حاسين بالخوف بدون سبب، خايفين جدا من المستقبل، لان الماضي كان فيه شوية ألم وفيه تراجع. فلازم تهدوا وتهدوا أعصابكم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. كمان انتوا الفترة دي انتوا قافلين على نفسكم بيبان كتيرة، في أكتر من طاقة سلبية مأثرة عليكم. عندكم صديق من أبراج هوائية، برج الجوزاء، برج الميزان، برج الدلو. عندكم حد من الأبراج دي انتوا ماشيين معاه بتحبوه، لكن هو انسان مش كويس، وانتوا دايما بتحذروه او انتي بتحذريه. الفترة الجاية هيكون عندكم مهمة انت هتقوموا بيها، ودي هتفرحكم قوي وهتجيلكم من وراها خير. من بعد الخير ده هتكونوا مبسوطين جدا، لان في حاجة هتنتهي. في منكم هيكون عنده تسديد دين، تسديد حاجات جديدة في حياته. انتوا ما بتنوش الا على الخير. الفترة الجاية دي فترتكم انتوا شغالين في العقارات او عندكم بيع وشراء. كمان في عندكم ارتباط من الناحية العاطفية، او في كلام بيخص الحياة العاطفية.
انتوا دايما بتحصل مشاكل مع نفسكوا، ودايما بتخشوا مع نفسكوا في صراع، وده اكبر غلط. انتوا ظهركوا بيوجعكم، ودايما بتقولوا حسبنا الله ونعم الوكيل، لان الزوج كان عامل بيحبكوا وعنده طرف تالت. انت عندكوا لقاء صدفة في قعدة، في حاجة هتكون عندكوا صدفة، والشخص ده كنت بتحبوه جدا، كان في علاقة بينكوا، كان في كلام بينكوا، هتتقابلوا صدفة، هيكون في حاجات صدفة. لكن في حد عندكوا هيديكوا هدية، هيهتم بأمركوا، هيكون في حاجات انتوا خايفين على أولادكوا، في كلام يخص أولاد، في حاجة عندكم متلخبطة، لكن بفضل ربنا عندكم تقدم وفي خير. انتوا عندكم في حيرة، في حاجة مخلياكم مش عارفين تاخدوا القرار بتاعكم، او في حاجة بتتراجع معاكم من وقت للتاني، في عندكم تغيير، في خروج من مكان لمكان غصب عنكم، في مكان حد هيمشي غصب مكان غصب عنه، لكن النصيب هو اللي هيكمل معاكم كده. في عندكم مكالمة او قعدة كلام مع العيلة، هيكون فيه نقاش وشد، لكن في الاخر هتحاولوا تقنعوهم باللي انتوا عايزينه. انتوا عملتوا الخير كتير، لكن ما تمرش في حد. في حد انتوا هتسمعوا عنه فجأة انه اتجوز، او هي، او هتكتشفوا ان هما ناس ما كانتش كويسة في حياتكم. انت عندكم اكتشاف موضوع مهم، في عندكم تواصل حلو الفترة الجاية، في عندكم دعم ليكم في خير، في كمان طاقات تدل على تغيير جذري هيحصل عندكم. بس لازم تغيروا الاماكن اللي انتوا فيها، لان الاماكن اللي انتوا فيها عامله لكم اكتر من حاجه، مخليه ما عندكوش ثقه في الناس اللي حواليكوا. انتوا حاسين ان في عدم حظ، في نحس، في حد محبوس عندكوا، حد في سجن، او انتوا قلقانين وخايفين قوي من حد. انتوا بتقولوا مفيش امل في الناس اللي حواليكوا، عشان كده انتوا عايزين تبعدوا. لا اله الا الله محمد رسول الله، لا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم. انتوا الفتره دي بترتبوا اموركم، بترتبوا حاجات في حياتكم، في عندكم طاقات مختلفة في جميع مجالاتكم. خلي بالكم ان في حد بيحاول نقطة الضعف عليكم، او انتوا بتحاولوا تمسكوا نقطة ضعف لحد. خلي بالكم لان في استغلال، انتوا مستنين اكتر من حاجة، فلازم تخلي بالكم، لان انتوا من كتر الطيبة دي بتضحك عليكم. انت عندكوا رجوع مع الشريك، او في حد لما تكونوا عايزين تبعدوا عن الشريك، حد بيحاول يرجعكم من تاني. انتوا الفترة دي واقفين في صراع، في حاجة عكس ما انتوا عايزينها في حياتكم. كمان انتوا ما شاء الله عليكم، في عندكوا ابتسامة، في اعجاب، في حاجات هتتظبط اللي تخص الحياة العاطفية، لكن مش هتعرفوا تاخدوا القرار لغاية اموركم ما تتيسر واحدة واحدة. انتوا حاسين ان في شخص سبب التعاسة بتاعتكم، شخص سبب اللي انتوا فيه في الوقت الحالي. لا اله الا الله محمد رسول الله، لا حول ولا قوة الا بالله. حطوا اللايك يا حبايبي، حطوا اللايك. انتوا زعلانين من حد الفترة دي، قلقانين من حد، في حاجة بتخص حد وانتوا خايفين. انتوا في حد انتوا مش عايزين تتواصلوا معاه، بسبب ان في حد بيحاول ان هو يحطكم في موقف مش حلو، لكن انتوا مش عايزين تتواصلوا معاه. وفي حد انتوا بتدعوا عليه وبتقولوا ربنا ينتقم من الناس اللي ظلمتنا، لان هو حطمكم وجرحكم.
في حاجة انتوا بتسألوه عليها ومش عارفين تفسروها. في حد مخاصمكوا انتوا متضايقين. في حاجة موقفة حالكم. في حد انتوا عايزين تتواصلوا معاه بس مش معاكوا اي رقم تتواصلوا بيه. ما تقلقوش، هيكون عندكم في تحسن في امور. في حد عندكم تعبان، في شخص عندكم عاجز في التفكير، وده مش بيفيدكم بأي حاجة. ده عامل لكم عقبة في حياتكم، وقفكم. انتوا من الناحية العاطفية انتوا هتنبسطوا وهتبعدوا عن الشك اللي انتوا مدخلين نفسكم فيه. الفترة الجاية انتوا داخلين على ايام جذرية فيها ايجابيات. انتوا سمعتوا كتير من حسد وظلم. في شخص هيندم عليكم، وهو بالفعل ندمان عليكم. لا، هو هيتواصل معاكم لان هو حاسس ان انتوا جوهرة، ان انتوا متعودوش. بس الندم ما مش هيفيد بعد الخسارة. انت هتاخدوا خطوة ايجابية لتغيير حياتكم. انت عندكم فلوس هتاخدوها من حد. انتوا حاسين ان انتوا متقيدين في كلام في علاقة وخايفين، لكن انتوا هتمروا بطاقة ايجابية. ما تقلقوش خالص، وهنقلب السحر على الساحر بإذن الله. في حد هيدعمكم، هيقف جنبكم من الأبراج النارية، وهيساعد وهيكبر معاكم وهيكبركم. وانتوا هتلعب معاكم لعبة حظ كبيرة، وهتكونوا مبسوطين. انتوا الوقت التاني بتكونوش طايقين نفسكم، بيكون عندكم عدم استقرار، بضغوط، بعصبية. انتوا ساعات بتطلعوا عصبيتكم وساعات بتكتموها، والكتمان ده بيعمل لكم ضيقة وخنقة، وبيكون في تراكمات من حد. لازم وقت من تاني بيكون تطلعوا الطاقات بتاعتكم. انتوا مقيدين في اكتر من حاجة، مش عارفين تاخدوا خطوة في حاجات كتيرة جدا. انتوا كمان الفترة دي يعني ما شاء الله عليكم، عندكم في زواج، في حاجات انتوا مضغوطين فيها، او انتوا بتتفقوا على حاجات جديدة في حياتكم. انتوا ناويين خلاص من كتر الاذى والظلم اللي وقع عليكم. بدأت تشوف الحياة بشكل مختلف، بدأت الامور عندكم تتظبط، الدنيا بدأت تلعب معاكم دور حلو. فما تقلقوش خالص، لان انتوا حسيتوا قد ايه ان في حد وقف ضدكم، حد يلعب بيكم، عرف يستغل مشاعركم ومحبكم. وانتوا الفترة دي كنتوا ماشيين من دماغكم، ومشاعر دماغكم ده طلعكم بر الأمان. ما ترمشوش ورا القلب، لأن انتوا حبيتوا كتير، وياما جبتوا وياما عملتوا حاجات كتيرة. لكن الأذى والظلم ده بيدل ان انتوا كان عندكم حد سابكم فجأة ومشي، خرج طلع وسابكم بعد ما كنت معاه وكنتوا بتكرموه من كل الاتجاهات. فانتوا الفترة دي في شد وجذب مع الشريك، في كلام سلبي هتسمعوه، في كلام الشريك هيسمعه. انتوا داخلين في فترة ضغوط، من ورا الضغوط دي هتكون في امور مختلفة. انتوا مخنوقين متضايقين بتمروا بضيقة، لكن لعبة حظ هتلعب معاكوا دور كبير جدا. في شخص عندكم اللي انتوا بتعملوه غلط، مستعجلين على ايه؟ في حد بيكسركم حطمكم، حد بيقلل منكم، لكن انتوا ما عندكوش استعداد ان انت تردوا له الحاجة اللي هو بيعملها، تردوا له الحاجات اللي هو بيعملها. الفترة الجاية دي هتعرفوا الناس كلها على حقيقتها، لان بفضل ربنا روحانيتكم هتكون عالية. ايه الحاجة اللي انتوا بتكونوا مبسوطين بيها جدا؟ روحانيتكم العالية. بس خلي بالكم من روحانيتكم العالية، في عندكم وسواس قهري. الوسواس القهري ده تعبكم، بيوصل لكم الحاجة قبل ما تفكروا فيها، بيخلي الحاجة عندكم تحصل وانتوا مش فاهمين الدنيا فيها ايه. انتوا شايفين ان الدنيا واقفة لان الناس اللي حواليكوا تبعد. الناس عارفاكم عشان مصلحة، فلما الدنيا تقف معاكم هيتخلى عنكم وهيبعدوا، وهتبدأ تلعب معاكم تاني. بعد كده انتوا هتبدأوا تفوقوا. الفترة الجاية
ممكن يكون عندكم اكتر من تواصل، وفي اكتر من علاقات عندكم. مش لازم علاقة عاطفية، علاقات كتيرة تخص الشغل، تخص سلطة، تخص مال، حاجات كتيرة. في عتاب عندكم هيكون حلو وهيكون فرج. انتوا مش عايزين تسكتوا تاني خالص، انتوا عايزين تطلعوا الطاقات اللي جواكم. لو انتوا زعلانين مع حد هتتكلموا معاه وهتعبروا عن نفسكم، او مستنيين صلح مع الشريك لان انتوا عايزين تعبوا. ربنا يفرح قلبكم يا رب. بقول لكم ايه، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.